5 دقايق بس هتعلمك الانجليزي، هتوصلك كمان للطلاقة وتزود تدفق الكلام عندك في كلامك بالانجليزي. ازاي بقى ده؟ ان شاء الله تابعوا معايا الفيديو للاخر. اهلا بيكم في انجلش فلوج جديد مع دعاء. ولو لسه مشتركتش معايا في القناه اشترك دلوقتي حالا، اضغط دلوقتي حالا اشتراك وفعل الجرس. كمان بقدم لكم دروس انجليزي لكل يوم. الطريقه اللي انا هقول لكم عليها النهارده جربتها مع طلاب كتير جدا جدا، وشفنا مع بعض كمان تاثيرها وقد ايه هي فعاله وفعلا بتعمل تطور بشكل كبير قوي. فتعالوا اقول لكم دلوقتي حالا هتعملوا ايه. اول حاجه خالص هتحدد 5 دقايق في يومك تثبتهم. اعمل منبه مثلا على موبايلك يفكرك كل يوم بال5 دقايق دول. حدد الوقت المناسب بالنسبه لك لما ترجع من الشغل او اول ما تصحى من النوم او اي وقت. المهم ان انت تحدد 5 دقايق بس في يومك. هنعمل بقى فيهم ايه ال5 دقايق دول؟ ببساطه جدا، هات تليفونك، هات الموبايل كده، امسك موبايلك وابدا ان انت تتكلم بالانجليزي وسجل لنفسك على تليفونك. يبقى هتسجل لنفسك وانت بتتكلم انجليزي. هتكلم في ايه بالظبط؟ اتكلم في اي حاجه. قبل ما تبدا التدريب بتاع 5 دقايق اللي هي بتاعه التحدث دي، اختار اي موضوع انت عايز تتكلم فيه. حتى لو هتتكلم عن يومك، مش لازم موضوع محدد يعني، او مثلا اتكلم عن صحابك، اتكلم عن اللي حصل في شغلك، اتكلم عن اي حاجه في الدنيا. المهم ان انت قبل ما تبدا على طول تختار الموضوع. يعني ايه؟ يعني ما تحضرش الكلام قبل ما تقوله، لا، انا عايزاك تعمل بالظبط real life practice، يعني كأنك بالظبط بتتدرب في الحياة الواقعية. لما هيجي حد يكلمنا انجليزي احنا مش هنكون محضرين الكلام قبلها، تمام؟ فهتختار اي موضوع قبلها على طول وتفتح موبايلك، سجل لنفسك 5 دقايق متواصلة تبدأ تتكلم عن الموضوع ده. تمام. وانت بقى بتسجل هتلاقي نفسك طبعا في كلمات كتير انت مش عارفها، عادي جدا. عايزاك تكمل كلامك وقول حتى الكلمة اللي انت مش عارفها دي بالعربي، بس كمل. اهم حاجة اللي انا عايزاه هو الاسترسال، ان انت تسترسل، ان انت تحاول تعبر عن الموضوع ده، تحاول تتكلم بدون ما تتوقف خالص. تمام؟ 5 دقايق بس متواصلة في اليوم، وما تنساش ان انت تعمل المنبه كمان. خلصت التسجيل وخلصت ال5 دقايق الكلام عن الموضوع دوت، وقف التسجيل كده على طول. حلو. بعد كده ابدأ ان انت هات كشكول او نوتة او اي حاجة حابب ان انت تكتب فيها، واسمع تسجيلك مرة تانية. حلو. هتعمل ايه بقى؟ هتلاقي انه في كلمات، مثلا الكلمات اللي انت وقفت عندها او الكلمات اللي انت معرفتش معناها، ابدأ ان انت تسجلهم في الكشكول ده وابحث عنهم في القاموس، ويفضل يكون قاموس انجليزي زي مثلا قاموس كامبريدج او قاموس اوكسفورد. هحط لكم الصور بتاعتهم دلوقتي برضو عشان تعرفوا شكلهم. القواميس دي حلوة قوي يا جماعة بجد. انجلش يعني بتترجم لك الانجليزي بس بتشرحها بطريقة سهلة قوي. ده هيفرق معاكم بشكل كبير قوي، يعني بلاش تترجموا بالعربي. تمام؟ فهتجيبوا الكلمات دي وهتعرفوا معناها، تبداوا تسجلوها في الكشكول، وتبدا انت كمان تكون اكتيف ليرنر، يعني دايما ان انت تشارك. فتعمل ايه؟ اكتب امثله على الكلمه دي بنفسك. انت ابدا نفسك اعمل بيها تدريب وبراكتس وهكذا. كلمه كلمتين 3 مش مشكله، المهم ان الكشكول ده هيكون فيه كل الكلمات اللي انت معرفتهاش واللي انت وقفت عليها. التدريب ده اهم حاجه فيه هو الالتزام، ان انت تلتزم ان انت كل يوم لازم ال5 دقايق دول، مهما كنت مسافر مشغول مش عارف ايه، اهم حاجه اختار وقت مناسب ليك، و5 دقايق هتمسك موبايلك وتسجل، وتبدا ان انت بعد كده تتكلم في مواضيع مختلفه كل يوم لمده 5 دقايق بس. سجلوا كمان في الكشكول مثلا لو في اي قاعده نحويه او جرامر يعني انتوا معرفتوهاش او وقفتوا عندها او الكلام ده. في النهايه الكشكول دوت هتلاقوا فيه كل الحاجات اللي هي يعني ايه مصممه خصيصا ليك انت ولاحتياجاتك انت، كلمات انت عايز تعرفها، قواعد انت محتاج تشتغل عليها وهكذا. في حاجة كمان تانية مهمة جدا وانا بحب الجزئية دي قوي، وهي ان انت تخلي التسجيل اللي عملته اول يوم لما بدأت تعمل التدريب ده، تخلي بس التسجيل ده. طبعا انت كل يوم هيكون عندك تسجيل مختلف، مش مشكلة، بعد كل يوم وبعد ما تطلع الكلمات امسح التسجيلات دي، انا مش عايزاك تخلي بس اول واحد، وبعد شهر بالظبط 30 يوم اسمع تسجيل اليوم ال30 وقارنه باول تسجيل لاول يوم، واكتبوا لي في التعليقات الفرق اللي انتوا لقيتوه في الطلاقة، في سرعتكم في الكلام، في ثقتكم في نفسكم، في ان انتوا قادرين تتكلموا بشكل واثق واسهل واسرع كمان انجليزي
30 من خلال التسجيل. بعد لما نوصل لليوم ال30 خلاص امسحوا التسجيل الاولاني وخلوا بتاع يوم ال30 وامشوا كمان شهر لحد اليوم ال60 وقارنوا تسجيل اليوم ال30 باليوم ال60 وشوفوا برضو التحسن اللي انتوا هتكونوا عملتوه. بس زي ما قلت لكم هو اهم حاجة في النقطة دي هو ان انت تستمر وتلتزم وان انت تشجع نفسك. اي حد بيكون عايز يوصل لهدف لو وقف في نص الطريق هو بس اللي هيكون خسران وهيلاقي نفسه ان هو ما وصلش لاي حاجه خالص. اللي بينجح يا جماعه اللي بيكمل، فانتوا كملوا واعملوا التدريب ده. بعد بالظبط يعني انا جربت مع كتير من الطلاب بتوعي ولقيتهم ان هم بعد حوالي 4 شهور يعني 120 يوم عملوا تحسن كبير جدا جدا ما شاء الله في ثقتهم في نفسهم، في تطورهم في الكلام، في التدفق، في الطلاقه، وبقى عندهم كلمات كتيره جدا اكتر وهم كمان مستخدمينها وعاملين عليها examples. والحقيقه الموضوع ده من اكتر التدريبات اللي انا بحبها اللي بديها للطلاب بتوعي وبتمنى ان هم يطبقوها ويستفيدوا منها 100%. فيلا ابدأوا اشتركوا معايا دلوقتي حالا 5 دقايق بس في يومك هتتعلم فيهم انجليزي، واكتبوا لي تحت في التعليقات كل الهايلايتس بتاعتكم وكل اللي حصل معاكم في الرحله. شاركوني كده معاكم وخليكم معايا. وده كده كان الفلوج بتاعي النهارده، وفكره مهمه جدا جدا وحاجه ان شاء الله فعاليتها مضمونه 100% بشرط الالتزام زي ما قلت لكم والجديه كمان. ابداوا يلا على طول طبقوها. وطبعا لو ما اشتركتوش معايا في القناه مستنيين ايه؟ اشتركوا دلوقتي حالا في قناتي انجلش فلوج وفعلوا الجرس كمان عشان يوصلكم كل الفلوجات الجديده وكل الفيديوهات الجديده وانجليزي لكل يوم. وما تنسوش لايك بليز للفيديو. هشوفكم الفلوج الجاي. باي باي.